فيه أيضا التشدد في المعاملات. التشدد في المعاملات أن الإنسان يتشدد في الأمور ويحرم كل شيء حتى لو كان وسيلة، ويقول لا يجوز للإنسان أن يزيد عن واجب حياته الضروري. وهذا مسلك سلكه الصوفية وتشددوا وقالوا أي إنسان يشتغل بالدنيا فليس يريد الآخرة، فتشددوا في المعاملات وقالوا لا يجوز أن تشتري ما زاد على حاجتك الضرورية، ولا يجوز أن تتعامل، وطلق الدنيا ثلاثا وما أشبه ذلك. هذا تشدد. كما أن أناس على العكس تشدد الخوارج والمعتزلة قابله تساهل المرجئة. المرجئة قالوا هناك مؤمن بزن وقت واشرب الخمر وإيمانه كإيمان جبريل ورسول الله، أعوذ بالله. ما يختلف الناس بالإيمان، مؤمن نعم. حتى يقولون إن إبليس مؤمن لأنه مكر. إذا قال الله كفره قالوا لكن إذن إقراره ليس بصادق، يكذب، يعني يقول برب العزة هو كاذب، ولا لو أقر لو استكبر عن أمر الله فهو مؤمن. هؤلاء في الحقيقة يصلحون لأي وقت؟ نعم، يصلحون لكثير من الناس في هذا الزمان. ولا شك أن هذا تطرف في التساهل، والأول تطرف في التشدد. أهل السنة والجماعة كما تعرفون يقولون إن الإيمان يزيد وينقص، وأن المعاصي تنقصه لكن لا تخرج فاعلها منه، بل يكون ناقص الإيمان بقدر ما فعل من المعاصي. في البيع والشراء هناك طرف آخر متطرف يقول كل شيء حلال، كل شيء يصلح الخلق، يعني ينمي المال ويقوي الاقتصاد فإنه حلال، ربا أو غير ربا، غش أو غير غش. ولهذا بعض العامة يقولون مسامير السلع الصدق. أعوذ بالله، مسامير السلع الكذب، يعني اكذب علشان تشد السلعة تماما. هؤلاء والعياذ بالله متطرفون في التساهل، تجد يكذب في ثمنها وفي وصفها وفي كل شيء، تجد يكسب فلسا أو فلسين، وهذا لا شك أنه تطرف. أما الوسط فيقول لا، تبيع وتشتري، حل الله البيع وحرم الربا، ما هو كل شيء حرام. والصحابة رضي الله عنهم يبيعون ويشترون، والنبي عليه الصلاة والسلام يقرهم وهو أيضا يشتري صلى الله عليه وسلم ويبيع، فإذا ليس فيه محرم. نعم. الغلو في العادات، الغلو في العادات مثل العادة المعتبرة بين الناس، بس الإسراف يعني لا يتمسك شديد ويغلو في التمسك في عاداته ويذكر من الغلو في العادات هذا. نعم، إذا كان العادة هذه يخشى أن الإنسان إذا تحول عنها انتقل من التحول في العادة إلى التحول في العبادة، وهذا لا حرج الإنسان يتمسك بها ويقول هذه عادة ليش نتحول إلى عادة جديدة. أما إذا كان الغلو في العادة يمنعك من التحول إلى عادة جديدة مفيدة أفيد من الأولى، فهذا من الغلو والمنهي عنه. لو أن مثلا أحد تمسك في عادته في أمر حدث أحسن من عادته التي هو عليها، نقول هذا بالحقيقة غال ومفرط في هذه العادة. وأما إذا كان العادات متساوية في المصالح لكنه يخشى أن ينتقل الناس من هذه العادة إلى التوسع بالعبادات فلا بأس بها. قال ولمسلم ابن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هلك المتنطعون. المتنطع
معناها المتعمق المتقعر في الكلام أو في الأفعال. نعم، في الكلام أو في الأفعال جميعا، سواء كان في الأفعال أو في الأقوال. فالمتنطع المتشدق المتقعر، نعم، في الكلام أو في الأفعال، في القول أو في الفعل، هذا هالك. حتى في الأقوال العادية المعتادة ما ينبغي الإنسان أن يتنطع ويتعمق يتقعر. بعض الناس يكون بهذه الحالة، حتى إنه ربما يقترن بتعمقه وتنطعه يقترن الإعجاب بالنفس. في الغالب يكون مقترن بالإعجاب بالنفس، وربما يقترن بالكبر، فتجد إذا تكلم يتكلم بأنفه، سلم عليه يا لك تسمع الرد من الأنف، إلى غير ذلك من الأقوال. التنطع بالأفعال كذلك أيضا قد يؤدي إلى الإعجاب أو إلى الكبر، ولهذا قال هلك المتنطعون. التنطع أيضا في المسائل الدينية يشبه الغلو فيها، وأيضا من أسباب الهلاك. فهذه الأحاديث الثلاثة كلها تدل على أي شيء؟ على تحريم الغلو، وأنه سبب للهلاك، وأن الواجب أن يسير العبد إلى الله بين طرفي نقيض في الدين الوسط. فكما أن هذه الأمة هي الوسط ودينها هو الوسط، فينبغي أن يكون سيرها في دينها على الطريق الوسط بين الإفراط وبين التفريط. نعم، التنطع في الدين والغلو فيه مثل ما ذكرنا قبل قليل، سواء كان في العقائد أو في الأعمال أو في العبادات. يعني التشديد فيها نعم، هذا أيضا من الغلو. التشديد فيها بدون أصل، إما إذا كان هناك أصل فلا بأس أن الإنسان يأخذ الأصل، لكن بدون أصل هذا ما يجوز. ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم كان عنده من السهولة في هذا الباب ما هو ظاهر، فاليهود يدعونه ويأكل عندهم، وأكل من الشاة التي أعدتها له المرأة اليهودية ولم يبحث ولم يسأل. وهكذا ينبغي الإنسان، إلا ما كان أصله التحريم فليسأل عنه. نعم. طيب لا صار فيها كثرة فيها الحد، مثل الإنسان إذا كثر فيها الحد ولم يطمئن الإنسان إليها يتركها، ما في مال. وما يقولنا ما لم يكن هناك أصل، لأن الحين في بعض الناس يقول لك كل شيء حرام، الجبن حرام والألبان حرام وكل شيء واد النصارى هو حرام. لا، بعض الناس يقول أن الجبن أعلى شركة الشراب اللي فيها في الناس، وبعض الناس يقول أن المستوردات هذه يشككون فيها، لكن الإنسان إذا صار أنه تركها. الجبن من يقول وش الأصل؟ وش الأصل فيها؟ ما أعرف. لا، الأصل الحب. الصحابة رضي الله عنهم كانوا يأكلون الأجبان مع أن فيها انفحة الميتة، وانفحة الميتة عند أكثر أهل العلم نجسة، مع ذلك يأكلونها ولا يسألون، وهي ثبت من المجوس، والمجوس ذبائحهم حرام. ترك التورع يعني لا، والله التورع إذا كان له أصل فهذا لا بأس به ولا يلام الإنسان عليه. أما ليس له أصل بس مجرد إشاعات فهذا ما ينفع. لكن مسألة اللحوم صحيح كثر فيها الكلام والخوف، هل يترك إلى غيرها تورعا ما في بأس. أرجو أن لا يكون من الغلو. قول يا شيخ، قول الإنسان اللي هو يعني بنفسه يترك، ما يقول يعني للناس يقول هذا. ما في مال، ما في مال. هذا أيضا إذا كان الدلالة من القرآن واضحة بين فلا بأس من يستدل به، لأنه مما يدعو إلى الدخول في دين الله والاعتراف بالقرآن. أما إذا كانت الآية الدلالة متكلفة ويخضعون الاستدلال بالنظريات فهذا ما يجوز، لأن النظريات قد تختلف في يوم من الأيام. نعم.
تشديد بعض الناس في المأكولات خاصة العامة أصلا يسمون التمر واللبن يعدون هو النعم وما عداه فلا يعدون شيء ما ظهر حديثا ما يظهر على التشديد. يعني مثل إيش؟ هم يشددون في المأكولات المأكولات هذه البلاد التمر واللبن والمركوب والجريش يعدون هذه النعم والبقية يسهلون. عجيب. يعني البسكوت والسكوت المأكولات المعلبات الحديثة هذه يسهلون فيها ولا يعدون شيء. الله يعرف. يعني كلها مدار من الطعام هذا ما هذا الغلو. الصناعون ما يأكل هذه المأكولات وتتمسك فيه. إيه. والله هذه نعم هذه من الأمور المذمومة. ولهذا الشيخ الإسلام في الاختيارات إن كل إنسان يمتنع عن أكل المباحات لغير سبب شرعي فإنه مذموم. لأن الله أنكر قل من حرم زينة الله التي أخرج العباد والطيبات من الرزق. فيه مسائل. الأولى أن من فهم هذا الباب وبابين بعده تبين له غربة الإسلام ورأى من قدرة الله تعالى وتقليبه للقلوب العجب سبحانه. من فهم هذا الباب يعني بما مر من تفسير الآية الكريمة وقال لا تذرن آلهتكم وبابين بعده. وش اللي بعده؟ التعريف مع عبد الله والثاني الغلو في قبل الصالحين صيرها أو كان. كل الأبعاد هذه متشابهة إذا تدبرها تبين له غربة الإسلام وهذا حق. فإن الإسلام المبني على التوحيد الخالص قريب. اخرج من الجزيرة العربية الآن تجد الغلو في الصالحين في قبورهم. ما تكاد تجد بلدا مسلما إلا وفيه غلو في قبور الصالحين. وقد يكون أيضا ليس قبر رجل صالح، قد يكون وهما مثل قبر الحسين الآن. تجي العراق يقول هذا عندنا، تجي الشام يقول عندنا، تجي مصر يقول عندنا، وبعضهم يقول حتى في المغرب. سبحان الله. الحسين كم صار الحسين؟ 4 هنا أو مقطعا أو صار، إما أنه 4 رجال أو مقطع أو صار، مقطعا أو صار، وهذا كله ليس بصحيح. الجيلاني في العراق كان حجاج هذا من الوهم. فالمهم أنه مثل ما قال شيخ الإسلام رحمه الله محمد أنه يتبين لك غربة الإسلام في المسلمين. وليس الإسلام هو العمل، الحقيقة أن التوحيد هو الأصل. في هذه البلاد قبل دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب فيها قبور، فيها قباب تعبد من دون الله ويحج إليها وتقصر. ولكن بتوفيق الله سبحانه وتعالى أن الله أعان هذا الرجل حتى قضى عليها وهدمها وصارت البلاد الله الحمد على التوحيد الخالص. كذلك يتبين له قدرة الله عز وجل وتقريب القلوب. الثانية معرفة أول شرك حدث على وجه الأرض أنه بشبهة الصالحين. الثالثة بسم الله الرحمن الرحيم. تقول في المسألة الأولى أن من فهم هذا الباب وبابين بعده تبين له وضع الإسلام ورأى من قدرة الله وهذا قرانا. الثاني معرفة أول شرك حدث على وجه الأرض أنه بشبهة الصالحين. ووجه ذلك أن هؤلاء الأصنام الذين عبدهم قوم نوح كانوا أقواما صالحين فحدث الغلو فيهم ثم عبدوا من دون الله. ففيه الحذر من الغلو في الصالحين. الثالثة أن أول شيء غير به دين الأنبياء وما سبب ذلك مع معرفة أن الله أرسلهم. كذا عندكم أول شيء غير به دين الأنبياء ما هو؟ الغلو في الصالحين. الغلو في الصالحين حتى عبدوا من دون الله. وأما
السبب أول شيء غير به دين الأنبياء وما سبب ذلك. أول شيء غير به دين الأنبياء هو الشرك، وسببه الغلو في الصالحين ومعرفة أن الله مع معرفة أن الله أرسلهم. أرسل من؟ أرسل الرسل. وقد سبق لنا أن الله تعالى قال كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين، يعني كانوا أمة واحدة على التوحيد فاختلفوا فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. فهذا أول ما حدث من الشرك في بني آدم. معين هذا قولكم يمكن هؤلاء قبل الموت. نعم وهو كذلك، حتى ما روى عن ابن عباس كان قبل نوح، لكن العرب أخذوا هذه الأسماء وجعلوها أصنام الله. الرابعة قبول البدع مع كون الشرائع والفطر تردها. معنى قبول البدع ما معناه أنه يشرع أو ينبغي، معناه أنه يقع. قبول البدع مع أن الشرائع والفطر تردها. البدع في إيش؟ في الدين، يعني أن النفوس تقبلها، والشرائع لا شك أنها تردها ولهذا تحذر منها، ولكن كون الفطر تردها وش وجهه؟ جلبت أو جبلت؟ نقول لأن الفطر السليمة بنيت أو جبلت على عبادة الله وحده لا شريك له، كما قال الله تعالى فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. فالبدع الفطر ما تقبل تشريعا إلا ممن يملك ذلك. الفطرة السليمة